قصيدة واقعية، يعني من كنت انا اداوم، راح احكي القصة يعني حتى تكون واضحة. كان اشتغل ببغداد، فاكو كانت بنيه صغيرة تبيع علج وهيك شيء براس الشارع اللي بيه احنا، فدائما نمشي اشوف اخر شيء قلت لها اعطيني علج، فيها كان عندي فلوس، قلت اعطيني علج، اعطيتها 5000، قالت ما عندي خرده، قلت لها اخذيهن كلهن، قالت لا صرف لي لو الله تطلبني. هي فاكو اباء عند البنت، قلت لها خليها يمك انت خذيها من هذا الموضوع حتى احنا ما نسب بالكلام، قالت لا ما عنده خرده، صرف منك لو تخليه تطلبني، هي يوميا تجي. فقلت لها سولفي لي انت شنو وضعك، شنو قصتك، شدك هنا تشتغلين ليش بهالمكان هذا؟ قالت اني والدتي واختي اصغر من عندي، هي تقريبا عمرها 10 سنوات هيك شيء، فابوهم متوفي بالاحداث مال الموصل، فهم جايين بالتجاوز ببغداد، فهي تشتغل تقول اني اللي اشتغلهن منها واللي احصلهن يعني من الناس اللي تعطيني اياهن بالبيت نعيش بيهن. ذيك فترة ما كان اكو هاي الشبكة وشي وهاي السوالف، ماكو كان ذيك الفترة، الان احكيك بال 2017 هيك. اي فقلت لها هسه انت ادك سر الموضوع، قلت لها انت يعني هسه يعني عمرك عمر اللعب، وين انت وين الشغل؟ قالت لي وين انا عندي وقت العب. فتولدت القصيدة كانما تقول ايش ما شف لعب ينقص خبز بالبيت. الله، ايش ما شف لعب ينقص خبز بالبيت. الله، وش ما عفت اللعب خبزة خيت الزيد. اذا مرعيد افكر بي ابيع هواي، واللي بعمري فكرا وين يقضي العيد. الله اكبر. اذا مرعيد افكر بي ابيع هواي، واللي بعمري فكرا وين يقضي العيد. من بعمره دمع حيطيح لو واحد يحاكيه، وياه بعمره ما شبعانه من حيطانه هاليها. الله، وياه بعمره ما مش صاحبه تدق بابها بصدفه وتمر بيها. بس الشمس صاحبتي، بس الشمس صاحبتي، الصبح نطلع سوا من البيت ونرد اثنين المغرب لها. الله الله الله. بس الشمس، بس الشمس صاحبتي، الصبح نطلع سوا من البيت ونرد اثنين المغرب لها لينا. الله، ما عندنا وقت للعب حتى اهتم، ولا مثل الخلق عندنا غطا وفراش واللي فروسنا ونحلم، ولا عندنا ابو، ولا عندنا ابو اللي يدق علينا الباب وعلى علاقتنا نلتم. يا هنيال اللي ينام وما وراه باكر، يا هنيال اللي ينام وما وراه باكر، وصلت المرحلة تمنيت كون امنا مرة عاجر. الله الله الله. وصلت المرحلة تمنيت كون امنا مرة عاجر، ولا جيت الوقت بي ناس مكسورة ضمايرهم، ولا جيت الوقت بي ناس مكسورة ضمايرهم. اختنق لو شوف اللي بحل كتب متروسة جنطتهم. الله، هذول احنا، هذول احنا يمن عن حال تنشد جيت. ايش ما شف لعب ينقص خبز بالبيت. الله، وش ما عفت اللعب خبزة خيت الزيت. الله الله الله. السلام. ما ادري شو اقول لك، الله يعزك. يعني عيشتنا بعالم المشكلة مع الاسف هذا اللي يصير يعني كثير مثل هاي اكثر مع الاسف. أي. والعراق هو بعد اي بعد مشكلة، اكو ناس هواي بعد. شوف الشوارع والتقاطعات وتشوف المأساة. طفلة صغيرة والله العظيم، يعني طفلة صغيرة تتحمل مسؤولية عائلة كارثة، يعني كبار زلم عليه الاعتماد ما تقدر.